اليوم الرئيس راني طالب وباحث ولست نائب. هذه الوزارة الرئيس هذه راهي مش spécifique الرئيس، هذه الوزارة راهي originale، راهي ينتمي الى جدنا وابن القطاع. هذا الوزير من خريجي مدرسه المعلمين، دكاترة دون بكالوريا، اكثر من 30 سنة في التعليم العالي حتى تعينوه كوزير. من المفروض وزارة التعليم العالي تبقى في العالي، وهي مصنفه اليوم على مستوى العالم المرتبة 2361. الوزير عمل حاجة مليحة للباحثين اللي راهم في الخارج، دار لهم site. هذا الدكتور كمال يوسف التومي، هذا من قصر البخاري، متخصص في ابحاث الروبوتات في امريكا. ماشي عيب تتعاملوا معهم بالانترنت. واش يقول لك؟ يقول لك الغرب ليسوا عباقره ونحن اغبياء، هم فقط يدعمون الفاشل حتى ينجح ونحن نحارب الناجح حتى يفشل. كيفاش يكون عندك بحث علمي والاستاذ خارج ولايته اجره 3 ملايين و800 حتى 4 ملايين و700؟ ال joueur احنا عندنا في المديه في l'OM يخلصوا فيه في الشهر 120 مليون. كيفاش يكون عندك بحث علمي والاستاذ الجامعي يرقد في الحمام او في الاقامة الجامعية؟ احنا راه l'hôtel تاع السفير رانا نخلصوا مليون في النهار. كيفاش يكون عندك بحث علمي والاستاذ في الكلية العلوم الانسانية والاسلامية بوهران ما عندوش حشاك مرحاض حتى يخرجوا للقهوة؟ جامعه الجزائرية راهم يركزوا على عملية التدريس اكثر من تركيزها على البحوث العلمية. الاساتذة الجامعة بلا برنامج في مجال التدريس، يلجا الاستاذ الى السرقة العلمية من الانترنت، بعدها يوزعها على الطلبة وقهوة موح واشرب وروح. حتى السرقة العلمية في مجال البحث العلمي لاصحاب الدكتوراه هذو اللي عندهم الدكتوراه هذو. جامعة الجزائر 2 كلية الأدب العربي، أستاذ اسمه قيصر يتبع المذهب الشيعي ولا أحد يراقبه. هذا السؤال المطروح، علاه ما كانش مراقبة بيداغوجية وإنشاء هيئات للتفتيش والمتابعة لتحسين أداء الأستاذ؟ لماذا لا توجد مفتشيات كباقي الوزارات؟ تشوف par exemple الرئيس هنا، أنا جبت لك اليوم كاع الكتب، المجلة تاع الجامعة هذه، مجلة الجامعة محتلة من طرف مدير الجامعة والمحيط تاعو، كأنها مجلة عائلية. تشوف هذا سلطاني الجلالي وداير بنته ثاني أستاذة معاه سارة سلطاني، وجبت لك كاع نفس الأشخاص اللي في الكتاب هذا في les semestres تلقاه هو. كيف يكون عندك بحث علمي والناس محتلينها؟ كما يقول ال système ال LMD هذا ماذا قدم لنا؟ واش يقول لك c'est liquider maximum تاع الطلبة. خارجي نظام الكلاسيكي يطلبون بفتح المسابقة في أكتوبر تاع ماجستير، وعدتوهم قلت لهم في 2010 باللي نخلوها مفتوحة على مدى طويل. حتى الماستر درتوها لهم كي ال domaine، سكرتوها لهم بلا بلا، يدوا 3%، 100 طالب يدوا منه 3 من الناس. هذا منطق، هذا كما ورم كما يقول لك يديروا ورم، حابين يديروا مسيرة وطنية. زيد بالنسبة للطالب هذا اصبح spécifique، هذا الطالب مسكين طالب بطال طلاب، عندما ياخذ شهادة تاع الدبلوم هو يجري مسكين في كذا حوس الحوت في البحر. انا كيما خريجي ال LMD هذو ال système بقى كي تخرجوا مساكن. والصيادله اصبح اللي عنده قرا 20 سنة يصبح مساعد، يعانون من كابوس البطالة. انا واش نقول لكم يا الرئيس ونقول لهذا الوزير، بدلوا لها الوزارة، ديروها وزارة البحث العلمي والصيد البحري، بيحوس الحوت في البحر. طالب او طالبه مسكين دخل البارح يسجل، جاتني بنت قالت لي عندي excès de rôle. واش ذنب الطفل والطفله اللي l'excès de rôle تاعو يقولوا له باباك نسالوه؟ واش دخلوا في باباه؟ هو راه vacciné وكل شيء. زيد طلبه كليه الطب 7 سنوات هو يقرا مسكين من الدراسة، ومتربص في مستشفى عمومي ويدير la garde، ولا المسؤول قادر يدخلوه للحبس، يطولوا 400,000 التريميسه. هل هذا يعقل؟ كيما يقول لك الانسان هكذا. زيد هنايا الماكلة تاع الطالب هذا، شوف قطو باش ياكل بالعملة الصعبة، والطالب الجزائري ياكل الوجبة الصعبة، لوبيا بلاش، حبه تاع بيض وحبه تاع فرماج وحبه تاع تفاح. الميزانية العامة للديوان الوطني للخدمات الجامعية تقدر ب 6000 مليار. العدد الطلبة تاع العام اللي فات 1,655,000. الطالب والطالبه معنى التكلفة تاعهم اللي خصتها الدولة للشهر طاحت لهم 11,890,000. هاتوا لهم الزملين ويدبروا رسالهم، ياكلوها، يكلوا رواحهم، يديروا رواحهم، يدبروا صالهم في رواحهم كما يقول الانسان. زيد هذا واحد من عين الدفله وهذا من بليده، هذو ربحوا سنة الباك. كيف الجامعة تاع عين الدفله وتاع بليده يدوهم لدالي ابراهيم يقراو، وتاع الجزائر كما نقولوا احنا القاع والباع تاع الجزائر مساكن يروحوا للعفرون. وهذه معناتها واش معناتها؟ هذو بيكثروا الايواء ويكثروا الاطعام، وشي تحكوت يكثر الكيران تاعو يخدم ويفتحوا له، وتقولوا لنا في التقشف. والميزانيه العامة من 6000 المليار تطلع ل 10 مليار.